السلام عليكم، مرحبا بكم في الدرس الثاني في مادة الفيزياء والكيمياء، اولا الدرس الاول في مادة الكيمياء ديال لا غراندور فيزيك لي على كونتيتي دو ماتيير، يعني كمية المادة. بون كيف كنشوفوا هنا هذا الكور هذا موجه للناس ديال البروميي باك بيو، حتى الناس ديال العربية يقدروا يستافدوا معنا حيت غادي يكون الشرح باللغة العربية. الوغ هنا لي بارتي ديال الكور. اول حاجة غادي نشوفوا لا ديفينيسيون، يعني غادي نشوفوا مجموعة ديال لي زيكسبرسيون جداد غادي نديفينيهم في الاول، عاد ندخلوا ندوزو ليهم. في لا دوزيام بارتي غادي نشوفوا لا ديتيرميناسيون دو لا كونتيتي دو ماتيير دان سوليد دو ليكيد، يعني غادي نشوفوا كميه الماده ديال واحد الجسم صلب وديال واحد السائل. فهاد لابارتي هاد لابارتي كنا ديجا شفناها، دونك غنديرو غير رابيل فيها، كنا شفناها ديجا في الترون كومون. الوغ وسط لابارتي غادي نشوفوا لا ريلاسيون انتر لا ماس اي لا كونتيتي دو لا ماتيير، la relation entre le volume et la quantité de matière, la relation entre la concentration et la quantité de matière. Donc هادو هما لي بارتي اللي كاينين في البارتي الاولى. في لابارتي الثانيه هذه غنخليوها لا فيديو الجاي، غادي نشوفوها. هادو شي حوايج جداد غادي نشوفهم ان شاء الله في البارتي الجايه. الوغ في لابارتي الاولى كيف شفنا في لو بلان غادي نشوفوا لي ديفيرون ديفينيسيون ديال لي زيكسبرسيون اللي عندنا. الوغ لا مول ان مول ايت ان انسومبل دو ان ا بارتيكول ايدونتيك، يعني واحد مجموعه ديال الجزيئات ولا مجموعه دو ان ا، واحد العدد ديال الجزيئات ايدونتيك. ايدونتيك صافي دير متشابهه من ناحيه القد ومتشابهه من ناحيه الحاله الفيزيائيه، يعني مجموعه ديال الجسيمات متشابهات القد متشابهات الحاله الفيزيائيه اي تو سا افيك ان ا تساوي 6.02 fois 10 à la puissance 23. دونك هاد لا كونستانت هادي كنسميوها نومبر دافوغادرو. هاد لو نومبر دافوغادرو حطوه لينا واحد العالم فيزيائي باش يسهل علينا واحد المجموعه ديال الاشياء. دونك من بعد غادي نشرح لكم شنو هما هاد الاشياء تنفهموا بعدا هادشي. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير سي لو نومبر دو مول كي كونتيان ان انشونتيون، يعني هو واحد العدد ديال لي مول اللي متواجد في واحد العينه غادي ندرسوها. داكوغ هو لا كونتيتي دو ماتيير ولا كميه الماده سامبوليزي بار ان، يعني كنرمزوا ليه بان صغيره et sont unités dans le système international SI et le mol, ou MOL, d'accord? Donc la masse atomique ou la masse molaire atomique, c'est la masse d'une mole d'atome de l'espèce chimique considérée symbolisée par M, M كبيرة, sont unités et grammes par mol. فمثلا exemple مثلا كيكون عندنا واحد لاطوم اللي هي مثلا H كيكون عندها واحد لا ماس مولير اتوميك ديالها. فمثلا كنشوفوا هنا لا ماس مولير اتوميك ديال اش كتساوي 1 غرام بار مول، كيف قلنا لونيتي ديالها هي غرام بار مول. مثلا الام ديال الاكسجين فهي 16 غرام بار مول، داكور؟ دونك هذه لونيتي ديالها كيف كنشوف. بوغ لا ماس مولير موليكولير، دونك هنا قلنا لا ماس مولير اتوميك يعني ديال اطوم وحده، هنا لا ماس مولير موليكولير يعني لا ماس مولير ديال واحد الجزيئه فيها كتكون مجموعه ديال لي زاتوم. سي لا ماس سي لا ماس دان مول دو موليكول، يعني لا ماس ديال واحد المول ديال واحد الموليكول. الموليكول هي الجزيئه، الجزيئه كتكتب على الصيغه بحال مثلا C2 A6 O2 مثلا، هذه هي لا موليكول اولا الجزيئه، يعني كيكونوا فيها مجموعه ديال الذرات ولا مجموعه ديال لي زاتوم. الوغ اي لا سوم دي ماس اتوميك، يعني واحد المجموع ديال لي ماس اتوميك، مجموع ديال هاد لي ماس اللي كاينين هنا دو تو لي زاتوم فورمون سيت موليكول. فمثلا عندي هنا عندي اتوم سي وعندي اتوم اش وعندي اتوم او. دونك كل اللي بغينا نحسبوا لا ماس موليكولير ديال هاد الموليكول كامله خاصنا نجمعوا لا ماس مولير اتوميك ديال هادي زائد هادي زائد هادي. دونك شوفوا واحد ليكزامبل كيفاش غادي يعطينا. فمثلا كيف كنشوفوا هنا عندنا لا ماس مولير ديال سي 6 اش 12 او 6 كتساوي هاد السي هادي فوا لا ماس مولير ديال سي بلس هاد 12 هادي فوا لا ماس مولير ديال اش بلس سا فوا لا ماس مولير ديال الاكسجين. وهكا كنكونوا نقدروا نحسبوا لا سون ديال لا ماس مولير موليكولير. دونك هذا هو ليكزامبل اللي نقدروا نديرو. الوغ لا دوزيام بارتي كيف شفنا قلنا غادي نشوفوا لا كونتيتي دو ماتيير ديال واحد السوليد وديال ليكيد. دونك اول حاجه قلنا غنديروا لا ريلاسيون اونتر لا ماس اي لا كونتيتي دو ماتيير، يعني العلاقه بين الكتله وكميه الماده، داكوغ؟ دونك العلاقه ما بين الكتله وكميه الماده، العلاقه كيف كنشوفوا هي علاقه خاصنا نحفظوها عن ظهر قلب، اللي كتقول لنا هي ان هي لا كونتيتي دو ماتيير اولا كميه الماده كتساوي ام اللي هي لا ماس اولا الكتله على غران ام اللي هي الكتله الموليه، داكوغ؟ لونيتي ديال لا ماس مولير اولا ديال لا كونتيتي دو ماتيير كميه الماده هي المول،
والوحده ديال لاماس او الكتله هي الغرام، الوحده ديال لاماس مولير او الكتله الموليه هي الغرام باغ مول كيف كنشوفوا. دونك هنا عندنا واحد الابليكاسيون كيف كنشوفوا. دونك هنا كاين واحد الابليكاسيون calculer la quantité de matière contenue dans le 19,6 grammes d'acide sulfurique H2SO4 SO4 عفوا. دونك هنا طلبوا منا نحسبوا كميه الماده اللي كاينه في واحد العينه لاماس كتساوي 19.6 غرام، وعندنا هنا واحد لي دوني فيهم لا ماس مولير اتوميك، لا ماس مولير ديال اش، لا ماس مولير ديال اس، ولا ماس مولير ديال او. دونك نحاولوا نخرجوا هذا التمرين هذا. الوغ الا بغينا نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير اولا كميه الماده، غادي نقولوا العلاقه شنو كتقول لنا، اللي هي ام يعني الكتله ديال اش 2 اس او 4 سور لا ماس مولير موليكولير ديال اش 2 اس او 4 على حساب لا ريلاسيون اللي عندنا هنا في القاعده. الوغ حنا عندنا بلي الكتله هي 19 على حساب لونسي ديال 80 هي 19.6 غرام، بقات لينا هذه اللي ما عارفيناش شحال كتساوي. الوغ الا بغينا نحسبوا لا ماس مولير موليكولير ديال M2 ولا MH2 SO4 شنو كنقولوا، هي 2 فوا لا ماس مولير اتوميك ديال H. دونك لا ماس مولير اتوميك ديال H زائد هاد S عندنا غير واحد منه، دونك واحد في لا ماس مولير اتوميك ديال الاس بلس 4 حيت عندنا 4 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين، دونك 4 في لا ماس مولير موليكولير ولا عفوا اتوميك ديال الاو. دونك على حساب التمرين اللي عندنا، على حساب لي دوني اللي عندنا في التمرين، بلي اش كتساوي 1 غرام، دونك 2 فوا 1 زائد 1 فوا 32 زائد 4 فوا 6. الا جينا نديرو ابليكاسيون لهادشي غتخرج لنا هي 98. حنا كنعرفوا لونيتي ديال لا ماس مولير موليكولير هي الغرام باغ مول. دونك غادي نجيو نحطو هادي هنايا، نجي نعوضو هنا غتخرج لنا هي 98 غرام باغ مول. الوغ غتسامبليفي لينا هادي مع الغرام وهاد المول غيطلع الفوق. الوغ من هنا غادي نستنتجو باللي ان شنو كتساوي، الا درنا ابليكاسيون نيميريك، الا درنا تطبيق اعدادي غتخرج لنا هي 0.2. وحنا قلنا هاد المول غيطلع، دونك غتولي لونيتي ديالها هي المول. دونك هادي لقينا لا كونتيتي دو ماتيير، لقينا لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لاسيد هذا. دونك في لا دوزيام بارتي لا ريلاسيون انتر لو فوليوم اي لا كونتيتي دو ماتيير، يعني العلاقه ما بين الحجم وكميه الماده. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ان اكس، يعني اللي كنا شفنا ان اكس لا كونتيتي دو ماتيير هذه نسبه شيميك ديال واحد العنصر كيميائي سميتو اكس، مثلا سمينا اكس، دو فوليوم في يعني عنده واحد الفوليوم في، اي دو ماس مولير ام اكس يعني عنده واحد لا ماس مولير وعنده واحد لا ماس فوليوميك غو، et de densité D définie par la relation. Donc حنا ديجا كنعرفوا بلي لا ماس او لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي لا ماس سور لا ماس مولير موليكولير. دونك شنو كتساوي غو في في. ملي جبنا هاد الغو في في حنا ديجا قرينا في الكوليج بلي لا ماس فوليميك او الكتله الحجميه شنو كتساوي هي لا ماس سيغ في، يعني الكتله على الحجم. دونك من هنا غادي نخرجوا باللي هاد ام هادي شنو كتساوي، غادي نطلعوا هنا، دونك غتولي هي غو فوا في، يعني لا ماس فوليميك على الحجم اولا في الحجم عفوا. دونك هي هاد الغولاسيون منين جات، دونك كتساوي دي هي لا دونسيتي فوا غو هي الكتله الحجميه ديال الماء فوا في سور لا ماس مولير موليكولير. الوغ هنا عندنا دو غولاسيون، هاد لي دو غولاسيون غادي نخدمو بهم بجوج، ولكن سا ديبون التمرين كيفاش عندنا، يعني على حساب التمرين شنو عاطينا في لي دوني في التمرين. الوغ اول حاجه بعدا كيف كنشوفوا الوحده ديال الكتله الحجميه هي الغرام باغ لتر، والوحده ديال الحجم هي اللتر، والوحده ديال لونيتي ديال لا ماس مولير راه هي الغرام باغ مول كيف شفنا. الوغ باش تفهموا هادشي اكثر غادي نديروا واحد دوز ابليكاسيون. الوغ لا بروميير ابليكاسيون لابليكاسيون 2 طالبوا منا قال لك كالكول لا كونتيتي دو ماتيير ديتانول، يعني واحد الكحول الكول C2H6O qui contient un flacon de volume V كتساوي 250 ملل. لي دوني عطاونا غو وما عطاوناش شي حاجه اخرى. الوغ هنا طلبوا منا نحسبوا على الكونتيتي دو ماتيير ديال واحد الكحول كيحتوي على واحد الفلاكون دو فوليوم في، يعني عطاونا الفوليوم وعطاونا غو. الوغ في الغولاسيون اللي عندنا حنا كنعرفوا بلي ال لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي ام سور ام، كتساوي غو في في سور ام. داكور.
دونك على حساب هاد لي نونسي هادي غنخدمو هاد لا غولاسيون هادي، حيت عندنا غو وعطاونا في. بقات لينا ام، دونك ام ديال سي 2 اش 6 او غادي نحسبوها. قلنا هي 2 فوا ام ديال سي، حيت عندنا 2 سي، بلس 6 فوا ام ديال اش بلس ام ديال او. واخا ما عطيناش هاد لي دوني في التمرين، ولكن حنا خاصنا نكونوا عارفينهم. الوغ هو غالبا كيعطيوهم، ولكن من بعد غتوليو تعرفوهم من الوصف. الوغ كتساوي 2 فوا 12 غرام باغ لتر، حيت هادي كتساوي 12 غرام باغ مول عفوا. دونك بلس 6 فوا 1 بلس 16، دونك كتساوي هي 24 بلس 6 بلس 16. داكوغ، دونك هي 46. دونك ام لا ماس مولير موليكولير ديال سي 2 اش 6 او كتساوي 46 غرام باغ مول. دونك غنجيو نعوضوها في هاد لا غولاسيون هادي، غتولي عندنا ان كتساوي غو عطاو لينا. دونك عندنا واحد المشكل هنا، كيف قلنا قبيله على حساب لا غولاسيون ولا على حساب القاعده قبيله، قلنا بلي هادي الغرام باغ لتر وهادي بالليتر. دونك اهم حاجه هما لي زينيتي. الوغ غادي نشوفوا كيفاش غادي هنا عطينا بالمليلتر وهنا عطينا بالغرام باغ مليلتر. الا كانوا عندنا لي زينيتي بحال دونك بلا بلا ما نعوضوا، ولكن يعني كتشوفوا هنا المليلتر وهنا المليلتر غادي تسامبليفيو. ولكن الا كانت هنا المليلتر مثلا ولا هنا اللتر وهنا المليلتر، فاوتوماتيكمون خصني نحولهم، خصهم يكونوا بحال. دونك هنا اوغيزمون عندنا بحال. من بعد غادي نشوفوا تمارين فيهم دي زينيتي مختلفين. الوغ غادي نخليهم دابا كيف كان. قلنا غو اللي هي عطاوها لينا اللي هي 0.78 في 250 مليلتر. دونك هنا هذه بالمليلتر وهذه بالغرام باغ مليلتر، دونك المليلتر غيمشي مع المليلتر. وهنا ديجا حسبنا لا ماس مولير موليكولير، خرجت لينا هي 46. دونك الا درنا ابليكاسيون نيميريك غتخرج لنا تقريبا هي 4.23، ولينيوتي ديال لا كونتيتي دو ماتيير هي المول. الوغ هكا كنكون حصلت على لا كونتيتي دو ماتيير كتساوي 4.23 مول عفوا. لينيوتي راه تري امبورطون كيف قلت لكم. الوغ نحاولوا ما نساوهاش. الوغ ندوزو دابا لابليكاسيون 3 اللي غادي نشوفوا فيها اون اوتر ميثود في الكالكول ديال لا كونتيتي دو ماتيير. دونك كالكول لا ماتيير دو كونتوني دون ان فوليوم، عطاونا في كتساوي 20.8 مليلتر ديتر ديتيليك، دونك واحد لاسيد دو فورمول سي 4. دونك عندنا لا فورمول ديالو هي سي 4 اش سي اش 10 عفوا او. اي لو دونسيتي عطاونا لا دونسيتي يعني الكثافه هي 0.71. توجور لا دونسيتي 100 يونيتي، عقلوا عليها لا دونسيتي 100 يونيتي. او لا ماس ولا عفوا لا ماس فوليميك او الكتله الحجميه ديال لو، عقلوا عليها هي 1 كيلوغرام باغ لتر، اولا كتساوي 1 غرام باغ مليلتر. دونك راه لي دو لا ميم شوز. داكوغ، دونك هنا طلبوا منا نحسبوا ان لا كونتيتي دو ماتيير. حنا كنعرفوا ان كتساوي هي دي فوا غو ديال لو فوا في سور لا ماس موليكولير، يعني لا ماس مولير موليكولير ديال اش ديال سي 4 اش 10 او. دونك اول حاجه خاصنا نديرو هي ان خاصنا نحسبوا لا ماس موليكولير. دونك لا ماس موليكولير شنو كتساوي ديال سي 4 اش 10 او، كتساوي هي 4 فوا ام ديال سي بلس 10 ام ديال اش بلس ام ديال او، حيت عندنا غير ان سول اتوم. داكوغ، دونك كتساوي هي 4 في 12 زائد 10 زائد 16. الى حسبناها غتخرج لينا 74 غرام باغ مول. الوغ هادشي غادي نعوضوه في هاد لا غولاسيون هادي. دونك ان غتولي كتساوي ليا، قلنا دي 100 يونيتي هنا لا دونسيتي 0.71 داكوغ فوا 1 ديال لا ماس فوليميك ديال لو فوا 20.8 ديال الفوليوم فوا سور 74. دونك الا درنا كالكول غتخرج لنا 0.2 مول. وهكا كنكونوا قدرنا نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير دابري هاد لي دوني اللي عطاونا، يعني عطاونا لا دونسيتي وعطاونا لا ماس فوليميك
وعطاونا لو فولي. الوغ ندوزو دابا لابارتي الثالثه، لا غولاسيون اونتر لا كونتيتي دو ماتيير اي لا كونسونطراسيون، يعني العلاقه بين كميه الماده والتركيز. العلاقه ديال كميه الماده والتركيز هي علاقه سهله وواضحه، اللي هي سي كتساوي ان سور في. هذا هو التركيز او لا كونسونطراسيون، ان هي لا كونتيتي دو ماتيير و في هو الفوليوم. دونك من هنا كنستنتجوا ان لا كونتيتي دو ماتيير يعني كميه الماده كتساوي سي فور في افيك ان لونيتي ديالها كيف كنعرفوا هو لو مول، سي هي المول باغ لتر و في هو اللتر. داكوغ، دونك غادي نحاولوا نطبقوا هادشي في واحد لابليكاسيون غادي نشوفوها دابا. Alors l'application 4 calcule la quantité de matière de soluté dans un volume V عطاونا V كتساوي 0.5 litres d'une solution aqueuse. D'accord, d'éthanol de concentration molaire وعطاونا C كتساوي 5 في 10 أس ناقي 2 مول بار لتر. Alors N شنو كتساوي؟ هي C فور V، يعني كتساوي 0.5 في 5 10 أس ناقي 2. إلا درنا أبليكاسيون نيميريك غتخرج لنا هي 0.025 ولينيتي ديال لا كونتيتي دو ماتيير ولا كمية المادة هي المول. ألوغ هنا غادي نكونو حسبنا لا كونتيتي دو ماتيير ولا كونسونطراسيون والعلاقة ديالها مع لا كونسونطراسيون. بون لا فيديو ولا لا بارتي الأولى في هاد الدرس هادي سالا سنان، نتمنى تكونوا استفدتو، نشوفو فيديو جاي إن شاء الله.